السلام عليكم بنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. ما تديولياش على حلقي، راني مريضه شوية وهاد الريح ما خلات حتى شي واحد. جيتي اختي بواحد الوصفة وبغيت نوريها لك، الوصفة ديال مايونيز بلا زيت وبيض. اختي بلا زيت وبيض. يلا نشوفوا المكونات، تبعوني. بالنسبة للمكونات سهلين ماهلين. عندي هنايا كاس ديال الحليب، كاس ديال العنبه، وعندي هنايا معلقه ديال الخل البنات كما بغى النوع ديالو. عندي هنا 4 ديال الفرماجات، ومعلقة د la moutarde، ونص معلقه ديال مطيشه د الحك، ونديروا البنات شوية د البزار وشوية د الملحة. سمحوا لي ما وريتكمش الملحة، انا كيحسب لي نصور الملحة ولكن الملحة راه درتها البنات بلا. وعندي هنايا معلقه ديال النشا، وإلا ما كانش البنات النشا ديروا معلقه ديال ال force. هادشي اللي كاين. وبالنسبة صافي غادي نخويو داك الكاس ديال الحليب على داك المعلقة ديال النشا، نبقاو نحركوا البنات حتى ما يبقاش داك الحبيبات كيبانوا نهائيا. حرك يا اختي. بالنسبة اللي يدخل عندي ويقول لي ما يمكنش المايونيز بلا زيت وبيض، نقول لك اختي ممكن ديريه بلا بيض وزيت. راه ربي شاهد عليا، اي حاجة كنديرها كتصدق لي في داري كنوريها لك اختي. وجربي هاد الوصفة وتردي عليا ان شاء الله وتقول لي حسنا انا جربته. يلا اختي نديروه على البوطه ونكملوا المكونات. بالنسبة درتو على البوطه عندكم يمشي يلصق لكم او يتحرق لكم، غتبقاو كتحركوا حتى يقصح مزيان. هانتوما شوفوا الخليط كيفاش ولا. بالنسبة للملحه البنات كنقولها ونعاود راه ما بينتها لكمش، ديروا الملحة على حسب الذوق ديالكم. صافي كنقبض داك الخليط البنات من بعد ما قصح ليا داك النشا والحليب، ديروه في طبيصل. تبعي اختي المرحلة، تبعي هاد المرحلة لان ضرورية. كديريه في الطبيصل وكتغطيه بواحد البلاستيكه حتى كيولي قاصح بحال هكا. هانتوما شوفوا كيفاش ولا. صافي اختي كنديروا اختي خويا اي واحد كيتفرج فيا كنقول لكم مرحبا بكم في القناة ديالي. كنقول لكم شكرا على المتابعة، شكرا على اللايكات، الكومونتيرات الزوينين بحالكم، شكرا والله ما ننسى الخير ديالكم، شكرا بزاف. صافي شديت داك الخليط وقبضت خويته في الخلاط وتبعت له هادشي اللي قلت لكم، مع 4 القطع ديال الفرماج، مع نص معلقه ديال مطيشه الحك، معلقه صغيرة ديال la moutarde، وشوية ديال البزار مع الملحة البنات. ملي كنديروها البنات في الخلاط ضروري كيكون قاصح. كناخذوا البنات 3 د المعلقات ديال الماء، حسبوا 3 د المعلقات ديال الماء وخويو فوقو. صافي البنات وخليوه يخلط مزيان، يتخلط لكم مزيان تيندمجوا كلشي. من بعد البنات ما كيتخلط كلشي كناخذوا شوية ديال القزبور كنلوحو تما معدنوس، يعني واحد العريش ديال المعدنوس باش كيعطي اللون فقط. واللي بغى يدير دريس الثومه، اللي بغى يدير واحد الطريف د البصله، والله يا البنات عرفتي المايونيز روعه. راه نهار ان شاء الله هتجربوه عمركم غادي تتبعوا لا ديال الزيت ولا ديال البيض. يعني هاد المايونيز غادي نعطيه لكم ما غاديش تقدروا تستغناو عليه. هانتوما شوفوا تبارك الله كيفاش جا غزال البنات، غزال غزال غزال. وانا دائما كنديروه في الدار ديالي. هانتوما شوفوا تبارك الله كيفاش جا، لا زيت لا بيض. تبعي اختي المكونات وتبعي الفيديو حتى للتالي وان شاء الله يصدق لك غزال، وانا عارفه غادي يصدق لك وتشكريني عليه. هانتوما شوفوا تبارك الله كيفاش جا غزال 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 غزال. كنتمنىك اختي يعني ديري في الدورة ديالك وتردي عليا، وكنقول لك شكرا، نقول لكم شكرا شكرا. تصبحوا على خير، bye bye.